السلام عليكم متابعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيناكم في هذا الفيديو الجديد كما العادة نحكيو على اسعار العملات الاجنبية في الجزائر، الاورو والدولار والجنيه الاسترليني ومن بقية العملات الاجنبية الاخرى في الجزائر، شحال دارت في ال square بالتفصيل عند البيع وعند الشراء، وحتى بخصوص اذا كان عندك رصيد في الباي بال ولا في الوايز، اي بطاقة يعني رقمية راه يجي اغلى بكثير من الكاش. وحتى شحال راه يدير الاورو في فرنسا عند البيع وعند الشراء في بعض المدن كيما باريس وليون وبعض المناطق الاخرى. قبل برك ما نبداو هذا الفيديو نتمنى منكم تصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. الا راكم تستفادوا معنا وحابين نستمروا ودعمونا، ديروا لنا فضلا وليس امرا الاعجاب والاشتراك، مع مراعاة بعض الاختلافات. من نذكر لكم دوكا الاسعار مع مراعاة بعض الاختلافات من 10 حتى ل 15، تختلف على حساب الولاية وعلى حساب الكمية. ولا راك دوك نذكر لكم الاسعار، ولا راك حاب تعرف شحال دار في ولايتك بالتفصيل اكتب لي اسم الولاية، ولا الا راك في ديار الغربة اكتب لي البلد ولا المنطقة، راني نرد على الجميع. والاسعار راهي تقريبا مثبتة في جميع الولايات نفس الامر. نبداو على بركة الله، اولا مع الجنيه الاسترليني ثم الدولار ثم اليورو في اخر الفيديو. 100 جنيه استرليني يشريوها عليك اليوم في ال square 2,980,000، يبيعوها لك 3,030,000، وصلت حتى 3,030,000، راه غير في ارتفاع الجنيه الاسترليني. اما بخصوص الدولار اليوم يشريوها عليك 100 دولار، يشريوها عليك في ال square 2,400,000 حتى 410. اما باش يبيعوها لك 2,430,000 حتى 35، تختلف على حساب الولاية وعلى حساب الكمية. اما بخصوص رصيد الباي بال راه ظهر الان في الشاشة، اليوم 100 اورو راهم يشريوها في فرنسا في العموم، خصوصا في باريس وفي ليون راهم يشريو فيها 2,510,000، يبيعوها لك 2,535,000 حتى 40. الاورو اليوم يشريوها عليك في square 100 اورو، يشريوها عليك في square 2,500,000 حتى 2,510,000، تختلف على حساب الولاية وعلى حساب الكمية، يبيعوها لك 2,530,000.